اليوم كان واحد الخطاب ناضي زوين. المهم هذا هو الخطاب، يتكفى بنادم كامل يكون مزيان، ماشي يحرقوا ويغامروا براسهم باش يمشيو يخدموا في بلادات الناس. ماليه كان حسبان. وإذا كان الزلزال يخلف الدمار، فإن إرادتنا هي البناء وإعادة الإعمار. لذا نشدد على ضرورة مواصلة تقديم المساعدة للأسر المنكوبة والإسراع بالتأهيل وإعادة بناء المناطق المتضررة وتوفير الخدمات الأساسية. ورغم هول الفاجعة، فإن ما يخفف من مشاعر الألم ويبعث على الاعتزاز ما أبانت عنه فعاليات المجتمع المدني وعموم المغاربة داخل الوطن وخارجه من مظاهر التكافل الصادق والتضامن التلقائي. كامل بلا خبارنا حنايا، وحنا زعما فين رحنا حنا؟ زعما قد لي نهضر بعد اخويا صافي، فين رحنا حنا اخاي ديالي؟ فين رحنا حنا؟ وجاوبونا نتوما، خلينا لكم تجاوبوا في les commentaires وديروا داك ال abonner باش تدخلوا العائلة ديال الديامو.